اهلا بيكم في فيديو جديد. هنعمل مع بعض النهاردة التحفة الفنية دي. الشنطة من اسهل ما يكون، النتيجة بتاعتها رائعة، حجمها حلو جدا من جوه. هنشتغل مع بعض طريقة عمل المربع بالتفصيل والتقفيل كمان والبطانة. بس اذا اول مرة تشوفيني، انا اسمي منى. ما تنسيش تشتركي في القناة، لايك وشير لو عجبك الفيديو، ويلا بينا نبتدي. استخدمت خيط الرافية، واستخدمت معاه إبرة رقم 4 ملي. وعشان نعمل مربع، أول حاجة هعملها دايرة سحرية. بلف الخيط على صوابعي كده، بيكون من ورا كده اكس ومن قدام متوازي، وبعدين ادخل بالإبرة اسحب الخيط اللي جوه، وبعدين الف الخيط الطويل على صوابعي عادي، واشتغل 3 سلسلة. وال3 سلسلة دول بعتبرهم اول عمود عندي. وبعدين هشتغل 2 عمود بلفة جوه الدايرة. بلف الخيط على الإبرة، بدخل كده جوه الدايرة، اسحب خيط، هلاقي عندي 3 لفات على الإبرة، بسحب خيط من لفتين وبعدين اسحب خيط من لفتين، وده كده يعتبر تاني عمود. بعدين هعمل عمود بلفة مرة كمان. بعد كده نشتغل 2 سلسلة، 1 2. يبقى انا كده عملت ايه؟ عملت 3 سلسلة واعتبرتهم اول عمود، وبعدين 2 عمود بلفة، وبعدين 2 سلسلة. هكرر بقى اللي انا عملته، هعمل 3 عمود بلفة كده، 1 2 3. وبعدين هعمل 2 سلسلة، 1 2، وبعدين اكرر كمان مرة 3 عمود بلفة، 1 2 3. وبعدين 2 سلسلة، 1 2، وبعدين هكرر كمان مرة، هعمل 3 عمود بلفة، وبعدين 2 سلسلة. هقفل بقى الدايرة بتاعتي، بس ناخد بالنا واحنا بنقفل ما نشدش قوي عشان الخيط بتاع الرافية ممكن يتقطع. هقفل بقى اول سطر عندي زي، هدخل في الغرزة بتاعت اول عمود بلفة عملناه عندنا في السطر، وبعدين اسحب خيط واسحب خيط من اللفة اللي على الابرة، يعني بعمل غرزة منزلقة. طيب انا دلوقتي شغلي بعد كده في اللفة التانية دي هتكون في الفراغات دي اللي هي ال4 زوايا بتوع المربع، هنا وهنا وهنا وهنا، في ال4 فراغات دول. طيب انا عايزة اروح لاول فراغ، هروح لاول فراغ ازاي؟ هدخل في الغرزة اللي جنبها تحت الحلقتين وهعمل غرزة منزلقة، وبعدين هدخل لأول فراغ عندي جوه الفراغ نفسه، اسحب خيط واعمل غرزة منزلقة، وبعدين ارتفاع 3 سلسلة، وال3 سلسلة دول بعتبرهم اول عمود. بعد كده هشتغل عمود بلفتين، بلف الخيط على الابرة مرتين، وبعدين هدخل في الفراغ بتاع الزاوية بتاعة المربع دي، اطلع براس الابرة من قلب الدايرة، اسحب خيط، هيبقى عندي 4 لفات على الابرة، اسحب خيط من لفتين، وبعدين اسحب خيط من لفتين، اسحب خيط من لفتين، وفي نفس المكان هعمل غرزة عمود. بعد كده هعمل 2 سلسلة وارجع اكرر تاني، ادخل في نفس الفراغ واعمل غرزة عمود، بعد كده عمود بلفتين، بلف الخيط على الابرة مرتين، بدخل في الفراغ، اطلع كده من قلب الدايرة، اسحب خيط، بيبقى عندي 4 لفات على الابرة، اسحب خيط من لفتين، اسحب خيط من لفتين، اسحب خيط من لفتين، وبعدين اعمل اخر حاجة غرزة عمود برضو في نفس المكان. والغرز دي كده كونت عندي الزاوية الاولى او الركن الاول بتاع المربع. هدخل بقى في الفراغ التاني او الركن التاني بتاع المربع، واكرر اول حاجة اعمل غرزة عمود بلفة،
وبعد كده عمود بلفتين، بس مش بعملها عادي، لا انا بدخل في الفراغ وبعدين بطلع كده من قلب الدايرة. بعد كده بعمل عمود بلفة برضو في نفس الفراغ، بعد كده 2 سلسلة، 1 2، وكرر تاني كله في نفس المكان، غرزة عمود بلفة وبعدين عمود بلفتين، بدخل في الفراغ اطلع من قلب الدايرة، واخر حاجة عمود بلفة كله في نفس المكان. هنروح بقى للركن الثالث، واكرر اول حاجة عمود بلفة، بعد كده عمود بلفتين، بدخل في الفراغ اطلع من قلب الدايرة، اسحب خيط، بيكون عندي 4 لفات على الابرة، اسحب خيط من لفتين وبعدين اسحب خيط من لفتين وبعدين اسحب خيط من لفتين، وبعدين بشتغل عمود بلفة برضو كله في نفس الفراغ. بعد كده بعمل 2 سلسلة، 1 2، وبعدين اعمل عمود بلفة في نفس المكان برضو، وبعدين اعمل عمود بلفتين، ادخل في الفراغ اطلع من قلب الدايرة، واخر حاجة عندي عمود بلفة، بلف الخيط على الابرة، بدخل في نفس الفراغ واكمل الغرزة بتاعتي عادي. انا عملت الركن الثالث بتاع المربع، باقي عندي الركن الرابع والاخير، بكرر عمود بلفة، عمود بلفتين في الفراغ وبعدين اطلع من قلب الدايرة، بعد كده عمود بلفة مرة كمان، وبعدين 2 سلسلة، وبعدين عمود بلفة كله في نفس المكان، وبعدين عمود بلفتين، وبعدين عمود بلفة اخر حاجة كله في نفس الفراغ. كده انا كونت الركن الرابع في المربع. عايزة بقى اقفل السطر خلاص، اعمل ايه؟ الغرزة بتاعة العمود بلفتين هي دي كده، هتلاقيها بارزة، هدخل كده في الغرزة بتاعته تحت الحلقتين، اسحب خيط واعمل غرزة منزلقة، يبقى انا كده قفلت السطر التاني عندي في المربع. وفي السطر الجديد هتلاقي متكون عندكم فراغ في النص زيادة، يعني ده كده الركن الاول، وبعد كده ده الفراغ اللي في النص الزيادة اللي اتكون، وبعد كده ده الركن التاني، بعد كده ده الفراغ اللي في النص، بعد كده ده الركن التالت، وبعدين هنشتغل هنا وهنا. طيب انا عايزة اروح بقى للركن الاولاني، اعمل ايه؟ زي ما عملت بالظبط في السطر اللي قبل كده، بدخل في الغرزة اللي جنبها بسحب منزلقة، وبعدين ادخل في اول فراغ اعمل منزلقة وارتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وبعتبر ده عندي اول عمود في السطر. بعد كده هعمل عمود بلفتين، بدخل في الفراغ او الزاوية بتاعة المربع، بطلع من الفراغ اللي تحت منه على طول، اسحب خيط، يبقى عندي 4 لفات على الابرة، بسحب خيط من لفتين وبعدين اسحب خيط من لفتين وبعدين اسحب خيط من لفتين. بعد كده بدخل بقى عادي، بعمل غرزة عمود اللي بعدها، بعد كده برتفع 2 سلسلة، 1 2، بعد كده بعمل عمود مرة كمان، بعد كده هشتغل عمود بلفتين، بدخل في الفراغ، اطلع من الفراغ اللي تحت منه على طول، وبعدين اعمل الغرزة بتاعتي عادي، واخر حاجة عندي عمود بلفة وكله في نفس المكان. وكده احنا كونا اول ركن من الاركان بتاعة المربع. هدخل بقى للفراغ اللي في النص ده، هشتغل فيه ازاي؟ اول حاجة هعمل غرزة عمود بلفة، بعد كده هشتغل غرزة عمود بلفتين،
بس هشتغل غرزة عمود بلفتين فين بقى؟ هنزل للسطر اللي تحت منه، هلاقي عندي 3 عواميد كده، ده وده وده. انا باخد العمود اللي في النص كده وبعمل عمود بلفتين بس بريد امامي. يعني بعمل ايه؟ بلف الخيط على الابرة مرتين عادي، وبعدين بلف بالابرة حوالين العمود اللي في النص، اسحب خيط واكمل الغرزة بتاعتي عادي. بعد كده هعمل عمود مرة كمان وكله في نفس المكان، بس انا كده مش هشتغل في الفراغ اللي في النص اكتر من كده. وصلنا الركن التاني بتاع المربع. اول حاجة هعمل غرزة عمود بلفة، بعد كده عمود بلفتين، الف الخيط على الابرة مرتين، ادخل في الفراغ واطلع من الفراغ اللي تحت منه على طول. وبعد كده اعمل عمود بلفة مرة كمان، وبعد كده هشتغل 2 سلسلة، واكرر بقى عمود بلفة، عمود بلفتين، واخر حاجة عمود بلفة، وكله في نفس المكان. كده احنا عملنا الركن التاني بتاع المربع. وصلت للفراغ اللي في النص، هعمل فيه زي ما عملت في الفراغ اللي قبل كده، غرزة عمود بلفة، بعد كده عمود بلفتين بس بريد امامي. انا بنزل للسطر اللي قبلها، بلاقي عندي 3 عمود كده في النص، 1 2 3، بلف كده بالابرة حوالين العمود اللي في النص ده، اسحب خيط وبعدين اكمل الغرزة بتاعتي عادي. وبعدين اخر حاجة بعمل غرزة عمود بلفة. وصلنا كده للركن التالت، وهكرر فيه نفس اللي انا بعمله في الاركان، عمود بلفة، بعدين عمود بلفتين، بعد كده عمود بلفة مرة كمان، بعد كده 2 سلسلة، وبعدين عمود بلفة، عمود بلفتين، ادخل في الفراغ، اطلع من الفراغ اللي تحت منه، واخر حاجة عمود بلفة، وكله طبعا في نفس المكان. ويبقى انا كده كونت الركن التالت في المربع. وصلنا للفراغ اللي في النص، هكرر نفس اللي انا عملته قبل كده، عمود بلفة، بعد كده عمود بلفتين بريد امامي، بعد كده عمود بلفة مرة كمان. وصلنا للركن الاخير بقى، هنعمل فيه زي ما بنعمل في الاركان بالظبط، عمود بلفة، وبعدين عمود بلفتين، بلف الخيط مرتين، ادخل في الفراغ، اطلع من الفراغ اللي تحت منه، اسحب خيط واكمل الغرزة بتاعتي عادي. وبعد كده هعمل عمود، وبعدين 2 سلسلة، وبعدين نكرر عمود، بعد كده عمود بلفتين، بعد كده اخر حاجة عمود، وكله في نفس المكان. وصلنا للفراغ اللي في النص، وهكرر نفس اللي انا عملته في الفراغات اللي في النص قبل كده. اول حاجة عمود، بعد كده عمود بلفتين بريد امامي، بلف كده بالابرة حوالين العمود بلفة في السطر اللي قبليه اللي في النص ده. بعد كده بعمل عمود، يبقى انا كده خلاص خلصت السطر. وهقفل بنفس الطريقة اللي عملتها في السطر اللي قبل كده، بدخل في اول عمود بلفتين عندي، وبعدين ادخل كده تحت الحلقتين، اسحب خيط واعمل منزلقة. وعشان اروح للفراغ اللي هرتفع منه للسطر اللي بعد كده بعمل ايه؟ بروح للغرزة اللي بعدها، اسحب خيط واعمل منزلقة، وبعدين ادخل في الفراغ
واعمل منزلقة وارتفاع 3 سلسلة، وأكرر نفس اللي أنا عملته في السطر اللي قبل منه بالظبط، بس هنا هلاقي فيه فراغين اتكونوا في النص مش فراغ واحد، ادي الفراغ الأولاني وادي الفراغ التاني. بعد كده ده الركن بتاع المربع بنشتغل فيه زي ما بنشتغل فيه في الطبيعي، وبعدين دول الفراغين اللي في النص. بعد كده ده الركن التالت، الفراغين اللي في النص، وبعدين ده الركن الرابع، وبعد كده دول الفراغين اللي في النص. الركن الأولاني هشتغل فيه ازاي؟ احنا كده يعتبر عملنا اول عمود، بعد كده هنشتغل بقى عمود بلفتين برضو بنفس الطريقة، بدخل في الفراغ وبطلع من الفراغ اللي تحت منه واكمل الغرزة بتاعتي عادي. بعد كده بعمل عمود بلفة، بعد كده برتفع 2 سلسلة، بعد كده عمود بلفة طبعا كله في نفس المكان، بعد كده عمود بلفتين، بدخل في الفراغ اطلع من الفراغ اللي تحت منه، بعد كده عمود بلفة. وصلنا للفراغ الاولاني في النص، هعمل نفس اللي انا عملته قبل كده. اول حاجة عمود بلفة عادي، بعد كده عمود بلفتين بريد امامي. هتلاقي الغرزة بارزة عندك كده، انتي بتلفي بالابرة حواليها بس، ايوه كده، وبعدين تسحبي خيط وتكملي الغرزة بتاعتك عادي. بعد كده في نفس المكان عمود بلفة بس. هو الفراغ اللي في النص ده بنعمل فيه 3 غرز بس. الفراغ اللي بعد منه برضو في النص، اول حاجة عمود بلفة، بعد كده عمود بلفتين بريد امامي، بلف بالابرة حوالين العمود البارز ده وكمل الغرزة بتاعتي عادي. بعد كده بعمل عمود بلفة. وصلنا لزاوية المربع اللي عليها الدور، بدخل كده اعمل بقى عمود بلفة، بعد كده عمود بلفتين، بعد كده عمود بلفة مرة كمان، 2 سلسلة، وبعدين عمود بلفتين، واخر حاجة عمود. وكده احنا خلصنا الركن بتاع المربع. اروح بقى للفراغ اللي في النص اشتغل عادي عمود، بعد كده عمود بلفتين بريد امامي في المكان ده، بعد كده اشتغل عمود مرة كمان، بعدين اروح للفراغ اللي في النص بعد منه واشتغل نفس اللي انا عملته ده عمود، بعد كده عمود بلفتين بريد امامي، وبعدين عمود مرة كمان. وصلنا للركن بتاع المربع، اكرر نفس اللي انا بعمله في كل ركن، عمود، عمود بلفتين، بعد كده عمود، بعد كده 2 سلسلة، وبعدين عمود، عمود بلفتين، بعد كده عمود. وصلنا للفراغ اللي في النص، هنعمل عمود، بعد كده عمود بلفتين بريد امامي، وبعدين عمود مرة كمان، نروح للفراغ اللي بعد منه ونكرر نفس اللي احنا عملناه، عمود، عمود بلفتين بريد امامي، وبعدين عمود. وصلنا للركن بتاع المربع، نكرر نفس اللي احنا بنعمله في كل ركن. وصلنا للفراغين اللي في النص، نكرر عمود،
بلفتين بريد امامي، وبعدين عمود، والفراغ التاني برضو هعمل نفس اللي انا عملته في الفراغ ده، عمود عمود بلفتين بريد امامي، وبعد كده عمود. كده انا وصلت للمقاس اللي انا عايزاه في المربع، فاضل بس هقفله خلاص. هفصل بقى الخيط واكون اخر غرزة بإبرة تنظيف، هدخل كده فيها الخيط، وبعدين هاجي عند الغرزة اللي بقفل فيها كل سطر اللي هي غرزة العمود بلفتين دي، كده بنزل تحت الحلقتين وبعدين بسحب الخيط، وبعدين برجع تاني للغرزة اللي طالع منها الخيط، بدخل كده بالإبرة جواها، والخيط بقى الزيادة ده انضفه. وزي ما قلتلكوا قبل كده برضو الخيط بتاع النص ده منشدوش جامد، بنشده حاجة بسيطة خالص، وبعدين هنقفل الدايرة بالطريقة دي بإبرة التنظيف، وهبتدي انضف الخيط كده تحت الغرز رايح جاي، وانا بشد الخيط بسيط جدا، وناخد بالنا منشدش جامد في خيط الرافية عشان ممكن يتقطع. بفضل بقى ماشية بالطريقة دي تحت الغرز لحد ما اخفي الخيط كله. القياس بتاع المربع 10 سنتي. عملت معاكم مربع، هشتغل 16 مربع كمان، يعني مجموع المربعات اللي عايزاها للشنطة دي 17 مربع. هبتدي بقى اوزع المربعات بالشكل ده، والشكل ده اللي لما نقفله هيكون لي الجسم بتاع الشنطة. انا بقفل على اساس الشكل ده عشان ما اتلخبطش. هاخد كده اول مربعين مع بعض اللي هما كانوا في الجنب، وهبتدي اقفلهم. هدخل في اول فراغ من هنا مع اول فراغ في المربع اللي قدامه، وبعدين اسحب خيط واعمل سلسلة، اروح للغرزة اللي بعدها تحت الحلقتين مع تحت الحلقتين في الغرزة اللي قدامها، اسحب خيط واعمل غرزة حشو. بس هي دي الطريقة اللي هقفل بيها بقى المربعات. ادخل كده تحت الحلقتين في الغرزة مع تحت الحلقتين في الغرزة اللي قدامها، اسحب خيط واعمل غرزة حشو، والخيط اللي احنا بدأنا بيه ده بنضفه بالمرة وانا شغالة. هفضل بقى شغالة بالطريقة بتاعة التقفيل دي، ادخل كده تحت الحلقتين مع تحت الحلقتين في الغرزة اللي قدامها، وبعدين اسحب خيط اعمل غرزة حشو لحد ما اقفل الاتنين مربع مع بعض. خلصنا التقفيل اول مربعين اللي هما في الجنب، هبتدي بقى عادي افصل الخيط وبنضفه عادي تحت الغرز. دول كده اول مربعين اللي هما كانوا في الجنب. ندخل في المربعات اللي بعدها اللي هما الاربع مربعات دول. هبتدي اخد بقى مربعين مربعين كده اقفلهم، يعني دول كده اقفلهم مع بعض. خلصتهم هروح جاية واخدة ده ومقفلاه مع التاني ده، خلصتهم وبعدين اقفل ده. خلصنا ده ادخل في المربعات اللي بعد منها لحد ما اخلص كله. كده انا قفلت المربعات مع بعض كده بالعرض. فاضل بقى ان انا اقفل المربعات نفسها بالطول عشان تديني شكل الشنطة. زي ما قلتلكوا انا بعتمد في التقفيل بتاعي على شكل التوزيع اللي انا وريتها لكم لما حطيت المربعات. هبتدي بقى اقفل دول كده اول حاجة على حسب التوزيعة بتاعة المربعات اللي عملناها سوا. برضو بدخل كده في الفراغ ده والفراغ ده واسحب خيط واعمل سلسلة، وبعدين هفضل بقى شغالة ادخل في كل غرزة كده
تحت الحلقتين واعمل غرزة حشو، وبياخد معايا الخيط اللي بدأت بيه ده انضفه تحت الغرز. بدخل في الغرزة دي مع الغرزة اللي قدامها اسحب خيط واعمل غرزة حشو لحد ما اقفل المربعين مع المربعين اللي قدامهم. وعلى حسب توزيعة المربعات اللي احنا عملناها هنبتدي بقى نقفل الاجزاء كده بالطول زي ما قفلناها بالعرض. كده انا قفلت المربعات كلها بغرز الحشو، وجسم الشنطة هو مفروض كده هيبقى بالنسبة لي اسهل من ان انا اخد مقاس البطانة مظبوط، وكمان التركيب هيبقى اسهل. انا بجيب القماش عندي ده خيش، تقدري تستخدمي اي نوع، وبحط عليه كده الجسم بتاع الشنطة وبعلمها عشان المقاس يبقى عندي مظبوط، وبعدين بقصها. خلاص قصيناها. قبل ما اقفل البطانة هركب اليد الاول. انا كنت جايبة يد جلد، تقدري تستعملي ايد بالكروشيه او حتى تستخدمي يد خشب. وهنكمل تركيب اليد في الجنبين بنفس الطريقة. بعد ما ركبنا اليد خلاص هنبتدي بقى نقفل البطانة. انا بتني كده زي سنتي لجوه، وبعدين ابتدي اعلم بالدبابيس. هعمل كده على جسم الشنطة كله عشان يكون سهل عندي في الخياطة على طول. وبعد ما اثبت البطانة في جسم الشنطة بالدبابيس هبتدي بقى اخيطها بالابرة والخيط عادي رايح جاي، بس اخد بالي ان انا داخلة في قلب الخيط مكونش داخلة في الفاضي علشان تتثبت عندي كويس. كده خلصنا خلاص تقفيل البطانة. هبتدي بقى اقفل الجنبين. هقفل الجنبين ازاي؟ بتني جسم الشنطة على بعض، المربع اللي تحت ده ضلع منه بيتقفل مع وش الشنطة، والضلع التاني بيتقفل مع ظهر الشنطة بالطريقة دي، وبعدين الجنبين بيتقفلوا مع بعض وكله بيتقفل بغرز الحشو. تقفيل الجنب الأول هسحب خيط وهعمل سلسلة، وبعدين كل بقى غرزة مع المربع مع الغرزة في المربع اللي قدامها بغرز الحشو زي ما عملنا في باقي جسم الشنطة بالظبط. وطبعا الخيط اللي انا بدأت بيه بنضفه وانا شغالة. هفضل بقى ماشية بغرز الحشو لحد ما اخلص الضلع الاول في المربع اللي هو بيثبت في وش الشنطة. بعد كده هبتدي اقفل بقى الجزء التاني ده. بدخل كده في الفراغ مع الفراغ ده اسحب خيط واعمل غرزة حشو، وبعدين واقفل برضو كل غرزة مع اللي قدامها بغرز الحشو. خلص الجزء بتاع التقفيل بتاع القاعدة ده. هنضف الخيط عادي تحت الغرز.
وعادي بقى ناخد الجنبين قدام بعض كده برضو ونقفلهم بغرز الحشو ونعمل الجنب التاني بنفس الطريقة. الشنطة خطيرة، حجمها حلو جدا جدا من جوه، والشغل فيها ممتع جدا. انا مستنية استفساراتكم في الكومنتس، اي حاجة انا مقلتهاش في الفيديو هتلاقوها موجودة عندكم في صندوق الوصف. ما تنسوش الاشتراك واللايك والشير، واكتبيلي كومنتس عرفيني بتشوفيني من اي مكان وايه رأيك في الشنطة. شكرا جدا جدا ليكم، واستنوني في فيديو جديد.